عدولة عادل بحسب الدنيا ذا عادل. قام ابوي قام، ايش فيك؟ قام. وانا اقوم. قام ايش فيك؟ وانا اقوم. قام. ايش تبي وانا اقوم؟ تعبنا واحنا نقعدك، ايش فيك؟ ايش فيك قاعد شاخر اليوم؟ ايش فيك؟ انا شاخر ما شخرت. يلا اسمع، يقول لنا ساعة قاعدين نصحيه صوت شخيرك حتى الجيران تأذوا من. نعم. شخير قوي قاعد تشاخر. صح يا وانا تبلون انتاو. سمع صوت شخير، سمع واحنا تعبنا. اسمع يلا. نعم. شلون نعم بعد؟ هذا احنا نقعدك. اسمع. عادل قام يا عادل، قام خلاص ورانا مشوار. ترى نايم. سمعته؟ دباب يشتغل ما بالشخير، دباب. ترى ما بصحين انت وانتم بصحين انت بشخير ذا. هاجا من بشخير ذا. اسمع تكلموا جد انتاو. نضحك وياك اجل. سمع يا ابو لؤي، سمع. خليه يسمع يقول لك جد. عادل بس رامسين كذا. لا اسمع. لا ما يصير. انا عاده ما يصير. ليش مسجلينك يا حبيبي. مشكلة عنيد. اسمع. عندك مشكلة؟ يمكن مشكله في الخشب شاي او حاجه. هذا ما ادري. عندك مشكلة. تعال المفروض شو وصل للعالم. اقول لك دقوا علينا الجيران جايين من صوت الازعاج اللي طلعته. صحيح انت وتقول جيران. انا في غرفتي تقول جيران. شو وصل صوت الجيران؟ خليه يسمع عادل. اسمع. ولا بحسب الدنيا اناديك انا. شوف اسمع. ترى نايم. هذا انا قلت لهم نايم. عادل بس رامسين كذا. اسمع كنا وليت بيطلع طلعه. يصير هالحاجه فيي وانا ما ادري. اقول لك تعبنا، لازم نشوف لك حالة عادل. زين شو الحال؟ ما ادري والله. يمكن خشمي شاي. يمكن. زين شو الحال طيب؟ ما ادري والله، ما ادري شو الحل. شو الحال؟ حلنا خلاص عملية. بعطيك عملية. لا ما بسوي عمليه. لازم نشوف لك حالة عادل. حجز لك موعد. إيه. لا يفوت الفوت. لازم حجز لك موعد. انا يطلع منها الصوت. اجيب حدا. لا الحين ما مصدق. شغل يمكن بعد يقتنع. الفرصات. لا لازم اروح مستشفى. لازم توديه مستشفى رياضي. لازم اروح اتعالج. ما يصير تروح؟ اروح اتعالج على الشخير. ما يصير في عملية تسكر ولا محمي ولا شيء. لازم اروح مستشفى. لازم بدل قام اوديك مستشفى. قام. لا الصوت مو طبيعي. كذا ترى يسوي عاهه على المجتمع. لا مشكلة ما ينرقد وياه. ما قدرت انام انا البارح. كم واحد جاي يقول ايش الصوت. انحرجت مع مدير الفندق. اي والله معلومة. مدير الفندق انحرج. اقول لك ما قدرنا ننام من صوت شخير. انا معزز ما تقول لي تشوخر. يمكن مثقف الاكل. يمكن مثقل في الاكل. يمكن البارحة اكل واجد. على الثوم هو انا شفته زاد في الثوم. ثوم دسم يا عاد. بس ده مو بشخير. انا اوريك شلون شاخر. مو بشخير اذا. اشوف سمعني شلون. شو؟ نفسه. بس الخلاف فيها انه براقد. لا نفس الصوت بس انت نايم يزيد شوي. شغله ثانيه. اسمع شغل. ما مصدق. لا نسوي. سمعته؟ بس في فرق يا نوري. في فرق. ما في فرق. نفس الصوت نفس صدق في فرق. انا انت مو بشخير. انا متاكد. هذا الصوت. اسمع شخير كذا. مو بشخير يا ذا. نفس الشيء. عيد الفرق. بس رامسين كذا. لا مو بشخير يا ذا.
مو مشكلة مشكلة عارفه. ما بشخيرك بس انت عارفه وعارفه. كنت قاعد انا عارف. اشوف اشغل خلنا اشوف. ايوه